تسنيم باسر الراكب. ما يبرد لهفة الشوق وغام الخيال، كون لندن يطوي البعد لمنه شرع. ما يبرد لهفة الشوق ووهام الخيال، كون لندن يطوي البعد لمنه شرع. جاء من اليابان فخريص عند ابو جمال، ما بعد طبت كفرات هالاربع ذرع. لاستدارت نظرة الشوق به مع كل جال، واحتمت نظرة قدمه وجيته من ورا. كان جنح الليل لونه وتمثاله مثال، اكتبه واقراه للي كتب واللي قرا حرف للي اكتبه بالعكس واقرا حرف دال. جاوية 90 في ملعب في انجلترا، وعلامة صح في دائرة حل السؤال، وادري ان اللي ما يكتب ولا يقرا تسنيم درى باسر فكرة كروزر الراكب. وتصميم لكزس كرنفال. احتفالية اوساكا بنوبل، يا ترى كم مكيته في قصور الوليد بن طلال، وكان شاشاته تشغل بديوان وزرع، وكسواريه ثريا وطبلونها هلال. ما اشتغل ببهام كفن عليها مزورة، مركب اللي ما ذخر دون قيمتها الريال. ما يدور مكسبه كل ما باع وشرى، اشهد انه مركب العز وانه راس مال. لا بدل ما جوب ولا طرالية ما طرى، وبانت خيوط الشفق في السما بعد الزوال. واقبلت جهامة الليل وعيوني ترى، وانطوى ثلثين ليلي وثلث لا يزال. ونام ثلث أهل المدينة وثلثين القرى، ليلة فيها توجد وفيها بري حال. من العين من شقاها يفارق الكرة، واشتغل ومرايتين اخذت وضع اعتدال. وارتفع زيته وبنزين بخاخه جرى، وانحرف في الخط كأنه يقول الليل طال. بعد ما قدم ووخر ولف وديور 4 كيلو من خريص ياخذها شمال، واعترض له مخرج الوصل للشرق وسرى. تله المشتاق من جور وقت وضيق بال، كأنه يحذف المواتر على دربها ورا. القلوب الخضر تضمى ويسقيها الوصال، والجفية تقطع القلب من سبع العرى. والجفا والوصل هذا حرام وذا حلال، والهجر 3 أيام جور ومنكرة. والوصل يطويه عمر الجفا طوي الحبال، بين عين تسهر وبين جرحنا ما برا. كلها سبة هنوف مذيرها الجفال، ذي بحبه في غيابه ما هو بمذيرة. عيط موس دونها الموت ورهاف السلال، جدها اللي ينطح القوم لرد البرا. والله هم عادل الصبر من دونه مجال، من القلب اللي بغى يحتريها ما احترى. أبرك الحزات ليلا ما هو مثل الليال، لا ضحك وجه الفرح وانكسر وجه الزرع. يا عساني ما خلا وعدم ذاك القبال، والله حقي قباله عدد حب الثرى. والله انه ما يطيح الشجاع من الرجال، كون عند عيون حواء ومكتوب الذر. والله انه ما يطيح الشجاع من الرجال، كون عند عيون حواء ومكتوب الذر. تسنيم باسر الراكب.